गाइस वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं सफदर अजीज़ आज हाज़िर हुआ हूँ एक नए व्लॉग के साथ। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मेरे अजीज़, आज मैं आपको रिव्यू कराऊँगा सऊदी अरब में किस तरह शादी होती है और ये लोग किस तरह एक दूसरे को सलामी करते हैं और किस तरह कसीदे पढ़े जाते हैं। आज सारा कुछ मैं आपको रिव्यू कराऊँगा। आपने मेरे साथ रहना है, वीडियो को स्किप मत करना, इंशाल्लाह ज़रूर मज़ा आएगा। और आखिर में शायद यहाँ पे मिरासी भी है और भंगड़ा भी डालें, वो भी मैं इंशाल्लाह आपको ज़रूर दिखाऊंगा। मेरे साथ रहिएगा। يا سلام عليكم يا الحصون المنيعة، ترثة حسين بن جابر حميد السجايا، يا سلالة الشيوخ مجدهم في الطليعة، آل زاهر أهل الوقفات وأهل الحماية. سلام عليكم زود. الله حيهم. كيف انتم يا الرب؟ سلام طافيك. سلام طافيك. كيف انت يا محمد؟ سلام طافيك. كيف؟ سلام طافيك. كيف انت يا عبد الله؟ سلام طافيك. كيف انت جاب؟ سلام طافيك. وماجورين الجميع. ماجورين الجميع والسلامة. الله حيهم. بارك الله اللهم اسلم. السلام يا حبيب. وش علومكم زارت علوم؟ سلامتك والسابق. شارك بيد الحمل المبارك، تشوف النبض تشوف الشر. مرحبا اللهم اسلم. وش عنكم؟ عفاكم، يرجى الله وياكم الطيبين اللي شرواكم. ما بشم العلوم ويا مرحبا ويا مسهلا. الصف ذا غالي واللي فيه غالين كلهم. والمحبة والخوة والرفقة. والله انها بيننا وبين اغلبكم ابن عن جد. وزاملكم ما في، والله يصح لسان الاجابه يطول عمره. وحياكم الله ويا مرحبا ويا مسهلا. صلوا على النبي. الله يسلمك. نايف بتسوي وجعله بيت الصيب والنصيب. العينات شاركين 13,000 يقدرون عليها وفيها سلامة الجميع. تسلمون.
عذركم ما في، واجبكم ما في، والله يحييكم. يا مرحبا يا مسا. صلوا على النبي. صلى الله عليه وسلم. قدوتنا مع الرب وعبد منا، احنا معكم خاصه يا محمد. ودعوتكم طولة عماركم. تسلمون. والله يرحم شايبكم وعادتكم الوفاء، عادتكم العطايا. الحمد الله يرحم ابيك وعمار. صلوا على النبي. ابن حمد بن زيران يسلم عليكم، ومشغول في الرياض، ومنه هنا عياله 1500 ويدرون عليها وعفاكم. الله يطول عماركم ويغنيكم يا عبد الله بن الشي ولا علي بن حمد. مرحبا والله مسهلا. مرحبا مرحبا، ترحيب المطر والله انكم رجال محسوب ومقدر في ذا الصف وذا الصف وذا الزامل وكلمات الزامل وصح لسانك ابن الثور وافي ومجملا في المحاضر كلها. والله انكم يا ذا العنايات رمز من رموز الرجاليات. والله ان الصف لو حسبه رجال رجال، انكم رجال منكم علم غانم والحمس تزيد به ولا دعيناكم الا محبه وتقدير وغرى ومرحبا. ترحيب المطر في ذمتي 30 مرحبا، وخصك ابن محفاش انت لك حق على الجميع، وخطوتك والله ما هي علينا بسيطه. تلبيه للدعوه كبيره وبيض له وجهك، شاعركم مع رجال يام وذا من وفاء وموفى صبيان المنصور اللي انت معهم هنا. ومرحبا ترحيب المطر بالجميع. الله يحييكم. وقف الله يبقيك ويرحم والديك ووجهك ابيض ومن يسمع. انتم روس عرب وداعيكم عندنا كبير، وبيننا وبينكم ما يلزم يا ابو سعد، وكلنا عظة بشريتها في الافراح وفي الاتراح، ولا جابنا الا غلاكم ووفاكم وعلومكم الطيبه، وبيننا وبينكم اسلوم، وبين رجال يام وبين كل طيب، وطولة عمركم ويا مرحبا 30 مرحبا مرحبا. حي الله